عقلتوا على هذا الدواء هذا اللي قلت لكم داير ب 55 مليون ومحتاجو العم ديال راجلي، لحقاش فيه واحد النوع ديال السرطان، والطبيبه ولا الدكتورة اللي شاده ال dossier ديالو متبعة الحالة ديالو قالت ليها الشريف هاد الدواء هذا داير ب 55 مليون، خصاتو تقريبا شي اثنين هما des injections، خصاتو تقريبا شي 22 وحده ولا 23 وحده. المهم وكل وحده كدير ب2.5 مليون، الوحدة كدير ب2.5 مليون. المهم واحد الصديقة ديالي الله يجازيها بالخير كاينه في المانيا، سناء، قلبت مسكينه من جهتها، شافت الحالة وقلبت من جهتها ولقات باللي كاينه واحد الشركة في الهند كتوفر هذا الدواء هذا نفسه هو ب 6000 درهم، 6000 درهم مغربية ديالنا حنا ياك. فرحنا وانا بعدا قبل ما نقولها العم ديال راجلي ولا بناتو فرحت، قلت يعني 6000 درهم ماشي 2.5 مليون القرعه. بديت كنحسب قلت تقريبا، صاحبتي قالت لي تقريبا راه غادي يطلع العلاج كامل ب 15 مليون. قلت ليها بعدا الحمد لله 15 ماشي 55، 15 مقدور عليها ان نقدروا نتعاونوا حنا هكا la famille ولا هذا، 15 ماشي هي 55. المهم واخا ما غاترومبورساش راه déjà قلت لكم في الفيديو اللي قبل. هي هذيك كنت انا شنو درت، صيفط l'ordonnance ديال ديك الشركة الواتساب ديالهم وكلشي، حيت هضرت معاهم صاحبتي هي الاولى قالوا لها نصيفطوه لك في ال DHL يوصلك فين ما كنتي، فين ما كنتي في العالم يصيفطوه لك. صيفط البنت عم راجلي قلت لها مهم ها انت شوفي ها الواتساب ديالهم تواصلي معاهم وشوفي شنو غادي يقولوا لك ال total ديال داكشي شحال، وسولي الطبيبة اللي متبعة الحالة ديال الوالد ديالك وشنو غادي تقول لك. كنت كنتسنى بفارغ الصبر، قسما بالله العلي العظيم كنت كنتسنى بفارغ الصبر انها تقول لي الطبيبة غتقول لهم صافي جيبوه عند 15، ونعاود عاوتاني lancer vidéo وما نعرف فين نوصلوا. المهم ان داك الدواء يتخاد. جاوباتني قالت لي يا زينب راه déjà شفت هاد الشركة هادي وهضرات مع الطبيبة اللي شاده ال dossier ديال الاب ديالها، وقالت لها لالا واخا كاع تجيبيه من برا، يعني انت تكلفي، يعني انت تجيبيه من برا ياك، غادي يشدوه لك في الديوانه ويبلوكيوه ليك وممنوع انك تدخليه، وغادا تخلصي triple taxe. سمعوني مزيان، triple taxe يعني غتقام عليك القرعة وحده بنفس الثمن نيت باش غادي يجي، باش هما حاسبينه ب 55 مليون. وتخيلوا معايا عم راجلي ماشي هو الحالة الوحيده، كاينين خمسة د الحالات اخرين من غيره هو عند نفس الدكتورة متوقف العلاج ديالهم على قبل 55 مليون. الدواء اللي يقدروا انهم يجيبوه من الهند بقل من داك الثمن، يعني 15 و 55 فرق كبير، فرق كبير. فاش غادي نقول؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما عرفتش، مع تبلوكيت. وكيف قلت لكم كاينين ست الحالات هما عند طبيبه وحده، فحسبوا شحال من حاله في المغرب متوقف العلاج ديالهم على حسب هذا الدواء هذا. والناس اللي تفاعلوا مع الفيديو اللي كنت حطيت قبل كنقول لكم شكرا بزاف على اللايكات ديالكم، ال partage ديالكم، وحتى les tags اللي درتو اللي صراحة ما نجيكم نيشان، les tags اللي حطيتو والناس اللي طاقيتوهم ما حتى واحد فيهم لم يحرك ساكنا. علاش؟ الناس كيتفاعلوا فقط مع شي واحد الا كان داير ال buzz، كانت شي حاله دايرة ال buzz كلشي كيمشي كيهز التليفون ديالو كيمشي كيصور باش يطلع ويطلع التفاعل اكثر واكثر. حتى في المساعدة الا ما كنتيش داير ال buzz واحد ما غادي يعاونك. لا حول ولا قوة الا بالله.